Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en forme. Donc avec vous encore une fois لأزال السهام واليوم اختاريت انني نتكلم لكم على واحد الموضوع اللي كيهمكم وكيهمكم بزاف واللي هو ابخي من انني نديكروشي نيمبورط كيل ديبلوم. دونك اينا سيكتور غادي نتجهلو، واش السيكتور بوبليك ولا السيكتور بريفي ولا انني نمشي لونتربرونيا. دونك باش نتكلموا باختصار على هذا لو سوجي، انا بالنسبه ليا كل سوا لو سيكتور بريفي بوبليك او بيان لونتربرونيا هما كلهم عندهم دي زافونتاج وعندهم دي زانكونفينيون، ولو شوا ديالهم كيبقى مرتبط بينا وعلى قناعتنا وعلى لا فيزيون استراتيجيك اللي حنايا دايرينها في حياتنا ديسي 5 ديسي 10 انا اشنو بغيت نكون. مثلا بزاف ديال الناس كيختاروا لو سيكتور بريفي ولكن حنا ما عارفينش علاش. دونك تو سامبلومون بزاف ديال الناس كيختاروه علاش؟ باش انهم يديفلوبيو لي نوليدج ديالهم، بيان كنهضروا على لي سوفت سكيلز لان بزاف ديال لي لوريا كيخرجوا من بزاف ديال لي زيكول ودي زيكول كبار في المغرب، ولكن كيلقاو راسهم هما خارجين فقط بواحد لو باجاج اللي كنلقاو فيه غير دي نوسيون اللي هما بيورمون تيوريك ولكن لا علاقه لهم بالبراتيك. دونك غادي يختاروا بيان سور لو سيكتور بريفي باش انهم يديفلوباو فيو كو ان هاد لو سيكتور هذايا كيعطيهم هذيك لوبورتونيتي. لا دوزيام دي شوز هي لو سالير. لو سالير دونك عامه في لو سيكتور بريفي كيكون على هوتور ديال لي زوتونت ديال بزاف ديال الناس، ولكن ما كنهضروش على لو سالير في كاع لي زونتربريز، ولكن بعض لي سيكتور وسورتو اذا خدمتي في واحد المولتي ناسيونال. La troisième des choses, c'est que les primes. Donc, à chaque fois qu'il y a des primes et tout, donc qui attirent ou qui motivent les salariés. Et la quatrième des choses, c'est que l'amélioration. Donc, à chaque fois que tu as le poste, à chaque fois que tu as et tout. Donc, les avantages du secteur privé. ولكن احنا ما خصناش ننساو حتى انه كاين دي زانكونفينيون، ولكن شنو هما لانكونفينيون اللي تلقى راسك فيه؟ هو ان في لو سيكتور بريفي فريمون كاين واحد لو ستريس اللي فايت القياس، كذلك لي زور ديال ترافاي، كذلك لا ريسبونسابيلتي اللي انت كتاخدها على عاتقك، سورتو اذا كنتي ريسبونسابل في شي اونتربريز راه ماشي سهله. لا كذلك كاين هو ان خصك توجور تكون رونطابل، يعني اون فوا غادي تهبط لك لا رونطابيلتي غادي دير ريسكي براسك بيان سور، يعني توجور خصك تكون مع الموجه. ديرنييرمون كيكون واحد الحاجه اللي ما كتكونش دائما ولكن غالبا ما كتكون في لو سيكتور بريفي، هو غادي تلقى شي واحد اللي هو هز لك الضد وغادي يبغي انه يشطب عليك من اللائحه ديال لي سالاريي ديال هذيك لونتربريز، لانه تو سامبلومون ما غاديش يبغيك في ديك لونتربريز، حاسدك على طون بوست ولا كلكو شوز كوم سا. انا بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل في الشركات ديالهم، واللي ما غاديش نقدروا اننا نجيو نتغداو عليه، ولكن بالفعل انه كاين. اي سيتو كونسيرنون لو سيكتور بريفي، وكذلك كاين لو سيكتور بوبليك واللي بزاف ديال الناس يعني كينقولوا عامه الشعب المغربي انه كيطمح انه يدخل لو سيكتور بوبليك، ولكن علاش؟ دونك الاغلبيه بوغ اتر اونيت ما بيناتنا، يعني الاغلبيه كيمشي انه كيقلب على لا ستابيليتي، لان فريمون في لو سيكتور بريفي ما كتكونش واحد لا ستابيليتي، سورتو نهار اللي مثلا ما غاديش تعجب طون ماناجر ولا طون ريسبونسابل في لا هيرارشي، بيان سور غادي يعمل لك اي حاجه باش انه يطردك من هذاك لو بوست ديالك. ولكن نهار اللي كتكون مثلا في لو سيكتور اللي هو بوبليك كتكون شويه مطمئن على راسك، ولكن حتى في لو سيكتور بوبليك كاين دي زانكونفينيون. باغ اكزومبل الناس بزاف ديال الناس كيتشكاو من لا روتوندونس ديال لي تاش ايتترا، يعني ماشي بحال لو سيكتور بريفي توجور كتكون كديفلوبي لي سوفت سكيلز ديالك. وكاين لا تروازيام دي شوز سي كو انك تورينتا فير لونتربرونيا، وهذه هي اهم حاجه، يعني سيتادير كيلكان كي شيرش ا كريي سون بروبر بروجي. دونك سي بارفي. وسورتو انا كنصحكم اذا كنتو اونكور دي زيتوديون انكم تشيرشيو انكم تبداو لي بروجي ديالكم وانتم مازالين كتقراو، لان لاج باش انك دكري ان بروجي ماشي ما
كينحصرش في انك تكون عندك 40 ans bien 30 ans bien n'importe quel âge donc tu peux le commencer à partir d'aujourd'hui ومن هنا كنانفيتي جميع les étudiants اللي vraiment عندهم des idées ou des idées اللي هما innovantes donc ما يترددوش في انهم يبداو لي بروجي ديالهم ميم سي انهم باقيين دي étudiants يتقاتلوا على لي بروجي ديالهم ويحققوهم وهما مازالين كيقراو باش اون فان دو كونط ملي كيجيو كيتخرجوا ما كيقلبوش على لونتربريز اللي هي غادي تستقبلهم ولكن كيكونوا فريمون يعني حاربوا لو شوماج هما قبل من انهم يخرجوا من ليكول ديالهم وكيخدموا في الاخر غير على لو بروجي ديالهم وانهم يزيدوا يديفلوبيوه وبزاف ديال الناس اللي هما الحمد لله شفناهم نجحوا في لاج ديال 24 ans 23 ans 25 ans كرياو لونتربريز ديالهم رياليزات دي شيفر دافير اللي هما على هوتور اي فريمون لونتربرونيا ما عندهاش لاج كيف ما كيقولوا بعض منهم وبعض الدراسات اللي كتبين ان مثلا ما تقدر انك تريوسي واحد لو بروجي حتى تفوت 40 ans حتى تكون عندك ليكسبيريونس اي تو سي بوسيبل انك تكون في واحد لونتربريز اللي هي كتخدم في واحد لو دومين اللي هو واحد في شكل وانت غادي تجي وتقول انك غادي تدخل وغادي تاخذ ليكسبيريونس اي الوغ لو بروجي اللي غادي تجي تعملو غادي يكون في واحد لو دومين وفي واحد لو سيكتور اللي هو واحد اخر اي دونك سا نا ريان ا فوار الا عندك شي فكره بداها ا بارتير دوجوردي وتوكل على الله و فريمون غادي تمشي في المسار الصحيح وغادي تقدر ترياليزي الاحلام ديالك لان مثلا ملي غادي تشوف شي واحد اللي هو كيسوق مثلا لامبورغيني ولا ساكن في فيلا ولا شاتو ولا اشنو ما كان دونك هذاك الشيء ماشي عمله من السيكتور بوبليك ولا من السيكتور بريفي ولكن هذاك عمله من لونتربرونيا دونك انا جو فوز انفيت انكم تمشيو فيغ لونتربرونيا وتوكلوا على الله ما غادي يكون غير الخير دونك وكنتمنى لكم بون كوراج وبسلامه.